صباحكم مشاهدينا وصباحكم يا هند وندى. واليوم طبعا ما نقدر ما نتكلم عن الموضوع اللي مكسر الدنيا بكل معنى الكلمة، برنامج The Voice و The Voice Kids، من اللحظة اللي أعلنت فيها MBC عن أسماء النجوم اللي حيتولون مهمة التدريب للموسم الجديد. وكلنا شفنا كيف السوشيال ميديا ولعت كل الصفحات، والناس صوروا وشاركوا الصور والفيديوهات مع كل أحد، وطبعا اتقسمت الآراء منو حيكون أحسن مدرب ومنو اللي راح يسيطر على هذا الموسم. شو رأيكم نتابع فيديو الإعلان اللي انتشر في كل مكان وصار حديث الناس ونتعرف على المدربين؟ يلا. مش عم تزبط معي أعشق غيرك لا والله، بس بوعدكن هالمرة أكيد رح تزبط معي. حلو هالشعور إنك تحس تعشق شخص طول الوقت بتنخص. يا الله ايش قد حلو الشعور لما أنت تكون متأكد إنه فريقك رح يفوز. وسع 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 وسع. عايز بس أقول لرحمة ونصيف إن اللذاذة والهزار والفرفشة هم أحمد سعد، والموسم اللي جاي بتاعي. يا الليل ويا العين من بعدك عمر مهوين، عمر يا العين يأتيني بنظرة زوين. والمرة ما حذرته، أنا اللي حاختار أحلى صوت. طلعوني. مستغرب انت القوة دي جات لي منين؟ داليا وشامي أقوى صوت في فريقي. فيها شي لو قلت لي مشتاق، ما فيها شيء أبدا. حابة أقول لرامي وللشامي إن الموسم هذا موسمي. الله الحماس. يعني هذا أحلى خبر سمعناه الفترة الماضية. أنا صراحة من أول ما حكينا بالفترة الماضية إنه The Voice و The Voice Kids راجعين، كنت كتير متحمسة لحتى أعرف مين المدربين اللي حيكونوا موجودين معنا في البرنامج، وهلأ صار فينا نحكي الموضوع بصوت عالي. مدربين The Voice هم نصيف زيتون، رحمة رياض وأحمد سعد. حتى الوليفة جدا كبيرة وحلوة، حيعملوا ثلاثية رائعة، كل واحد عنده خبرة، كل واحد عنده شيء يضيفه للمدربين للمشتركين. وهضامة. صح، يعني احمد سعد ملك الهضامه، وجمهور ومحبين وجمهور، ورحمه رياض القلب الطيب. صحيح. واكيد حيعملوا منافسه جدا عاليه في البرنامج، وحيضيفوا كثير للمشتركين 100%. طبعا اما مدربين اكيد ذا فويس كيدز، فهي مفاجاه حلوه كثير. نحكي الشامي، داليا مبارك، رامي صبري، واللي حيكون بالتأكيد الشامي هو أصغر مدرب بتاريخ البرنامج كله، ووجوده أكيد راح يعطي طاقة كتير حلوة وجديدة، وحتكون في نفس الوقت ملهمة للأطفال. أما داليا مبارك لما نحكي أولا أنها ثاني شيء صوتها الدافي وإحساسها الفني اللي بيكون عالي، واللي بيعطوا أكيد قدرة خاصة أنها تحتوي الأطفال والمشاركين بشكل حلو. أكيد الكل مثل ما شفتوا قديش متحمس، وأخذ يعني صدى كبير وضجة كبيرة، وصار كل واحد بيحط حتى الفيديوهات اللي متواجدة سواء على السوشيال ميديا أو على تيك توك، أو صار بيعطي بالأغنية وبالإضافة اللي حيضيف وبالخبرة. والناس عم تتخانق مين حيكون مين اللي حياخذ الأصوات الأكثر في نفس الوقت. صحيح يا هند، يعني دائما نتوقع النجاح لMBC، بس اللي صار أكثر بكثير. وطبعا جدا طبعا كمان رامي الصبري لما نحكي خبرة طويلة كمان، فالكل بيتوقع أنه حيكون إضافة كتير حلوة 100%، وأغانيه الحلوة. أنا متحمسة مدرسة حيبتدي، ويمكن الشيء الحلو اللي فيه كمان الجمعة، كيف نجتمع كلنا سواء في البيت أو وراء شاشة، سواء في إيدنا ونحن بنتابع، وكل واحد بيكون عنده رأي وبيكون عنده فكر، ومين بده يعني ياخذ الصوت، ومين مع مين يروح لأي مدرب. وبعدين الكل يتخانق طبعا. الإعلان انتشر بطريقة مجنونة على السوشيال ميديا، وكأنه الناس كانوا ينتظرون هذه اللحظة مثل ما قلتي هند. شفنا كيف الإعلام العربي أيضا نقل الخبر، وكيف الصفحات الكبيرة والفانز نزلوا الصور والفيديوهات. سرعة الانتشار كانت رهيبة، يعني جداً. ما شاء الله 5 وخميس ما شاء الله. يعني خلال ساعات صار الخبر بكل مكان، والتعليقات
التعليقات أغلبها كانت مليانة حماس وتشجيع يا ندى. صراحة أنا كل الانستغرام تيك توك فيسبوك كله كل ما أنزل كله ذا فويس ذا فويس ذا فويس، وحتى المدربين كسروا الدنيا بالفيديوهات اللي نزلوها إلهم هم عم بلفوا الكرسي. مثلا فيديو الشامي لحاله جاب أكثر من 12 مليون فيوز، تخيلي. صحيح. كمان داليا مبارك ورامي صبري كمان نزلوا الفيديو وكمان حققوا ملايين المشاهدات، والناس كلها عم تتفاعل وتبارك لهم، وكله هيك تشجيع وحب لهم. حتى الانفلونسرز كمان دخلوا على الخط، فعنا قمر الطائي، اسلام فوزي وباتريك داوود عملوا فيديوهات حلوه ولذيذه وخفيفه لحتى يشجعوا الناس انه يعني يتحمسوا على ذا فويس، وقد هم مبسوطين بهالاسماء اللي كانت مفاجاه للجمهور وللكل اللي عم يتابع على السوشيال ميديا. طب لنصمت قليلا، لانه دابا لازم نتكلم ونحكي عن الارقام، لانه الفيوز وحدها وصلت تقريبا ل 30 مليون فتره قصيره جدا، وهذا دليل على الضجه الواو اللي عملها الاعلان. ومع الفيوز كان في يعني ملايين لايكات، مئات الالاف من التعليقات، وكمان الشيرز والريبوستات، والاهم انه كل هالارقام جايه اذا تكلمنا من جزء صغير وبسيط يعني من المنصات. فتخيلوا لو جمعنا كل هذه الارقام في مكان واحد اللي موجود على كل هالمنصات، أظن أنه أكثر حدث فني كان منتشر وعليه ضجة كبيرة. وأتوقع هاي في الوقت يعني الأخير أكثر ضجة عملها البرنامج بتاريخ كل برامج اللي عملتها الام بي سي. عن جد التفاعل كان جدا كبير على السوشيال ميديا. هي أرقام بسيطة، يعني أنا ومروة حاولنا نجمع من أول ما نزل إنه يلا أنا كل ما أفتح تليفوني وأبعت لزملائي هلا بعدين حنتكلم عليهم، هذا اللي يعني بيشرفوا على البرنامج، إنه المجهود يعني أكيد. وأحدهم سلطان بحول له شوف أكيد. طبعا بعد كل هذه الضجة لازم أسألكم، لو كل واحدة فينا كانت مشتركة بذا فويس منو راح تختارون يكون مدربكم؟ كلهم. بس قبل ما تجاوبون قبل ما تجاوبون خلونا نروح عند زميلنا سلطان الحديثي، أحد منتجي البرنامج بموسم الجديد اللي موجود حاليا في موقع التصوير. يسعد صباحك سلطان. صباح النور سلطان. صباح الخير. صباح الخير ندى، مروة، هند. صباح الخير لكل مشاهدي صباح الخير يا عرب. الحماس يعني ما أقول لكم مليون، الحماس مليون من اليوم. أول حلقة من مرحلة الصوت وبس من برنامج The Voice Kids. صراحة الأجواء قد ما أقول لكم إنه هي رائعة ومميزة، ما أقدر أوفي. المسرح راح إن شاء الله راح تتعرفون، نفسي أشوفكم المسرح حاليا والجمال المسرح، لكن راح تتعرفون عليه قريبا. الأجواء أجمل من رائعة، الأصوات راح تشوفون أصوات بين من الابتسامة ومن ملامحك ما راح ما سامعيها قبل طبعا. ما شاء الله تبارك الرحمن. والله الأجواء رائعة. طبعا مثل ما تعرفون إحنا تصويرنا في الأردن، هذا البلد الجميل اللي احتضننا. طبعا الكل سعيد وفرحان انه احنا بدنا نصور هنا. يعني انتم مثل ما قلتوا التفاعل كان كبير على لجنة التحكيم، ايضا التفاعل كان على المدربين، التفاعل كان كبير ايضا على كل المدربين اللي موجودين هنا وعلى احنا وجودنا بالاردن. طبعا كيف كان سلطان التفاعل بين المدربين والمشتركين؟ لجنة التحكيم او لجنة المدربين اللي راح نتعرف عليها وتعرفنا عليها بذا فويس كيدز، بس اريد اعرفكم على منو راح يقدم ذا فويس كيدز. هذا الموسم الرابع من ذا فويس كيدز راح يقدمه الممثلة اللبنانية الأردنية أندريا طاية. صباح الورد. صباح الورد. أحلى مفاجأة. تشجيع كبير. تشجيع لازم نلف كلنا. أريد أعرف شعورك وإحساسك بهذا البرنامج. راح تقدمين ذا فويس كيدز الموسم الرابع، أول تجربة لك على المسرح، وأكيد بين أرضك وجمهورك بالأردن. أول شيء بحب أقول صباح الخير لكل اللي عم يشاهدونا من كل الأنحاء العالم. بحب أقول قد ايه أنا عم بشعر بسعادة غامرة إنه أنا عم بقدم برنامج هالقد كبير مثل The Voice Kids، أكيد ببلدي وطني الأردن. بشعر بفخر إنه في كتير مشتركين أردنيين قاعدين عم يتنافسوا على مستوى الوطن العربي والعالم. طبعا هذا الموسم رح يكون فريد من نوعه واستثنائي. بحب وجه كمان تحية للمملكة الأردنية الهاشمية إنه قدروا يأمنوا استوديوهات هالقد ضخمة مجهزة، وقدروا يستضيفوا هالقد حدث ضخم مثل هيدا. طبعا أريد أقول كنا نتكلم إحنا قبل ما نطلع على الهواء، نقول إنه
فريق عمل من كل الوطن العربي موجود، مئات الشباب والبنات اللي قاعد يقدمون كل جهدهم حتى البرنامج يطلع بأحلى صورة. نوجه لهم تحية كبيرة، شباب من الأردن، من السعودية، من الإمارات، من العراق، من كل الوطن العربي. كيف شفتي هذه خلية النحل اللي قاعد تشتغل البرنامج؟ هاي أول مرة بشتغل مع كتير من الجنسيات العربية، وهيدا الشيء بفتخر فيه، وبحب شوف قد ايه في تالنتس عربية قدرت تقدم هالشيء المميز. طيب خلينا نحكي عن المشتركين والحكام. الحكام لفويس كيدز أول مرة يجلسون على أو المدربين يجلسون على كرسي ذا فويس كيدز، كيف شفتيهم؟ كيف شفتي تفاعلهم؟ وكيف المشتركين؟ المدربين هن بحد ذاتهم مدرسة. أكيد رح تشوفوا في كتير كيمياء حلوة بين المدربين بين بعضهم، بين المواهب. في كمان بنقدر نشوف قد ايه في تبادل احترام ومحبة بين بعضهم. أكيد هيدا الشيء بيخلق محبة وفايبس حلوة على الست. والمنافسة رح تكون نارية هذه السنة. بس نارية رح تكون بتعقد. طيب خلينا نحكي، أريد أسألك أنت أول تجربة ليكي على المسرح، كيف من ممثلة لبنانية أردنية لتقديم على مسرح ذا فويس كيدز، كيف الشعور؟ كيف الإحساس اليوم أول حلقة؟ شوف، بالنسبة لي هي أول تجربة لإلي، وتجربة فريدة من نوعها. قبل أي شيء بحب وجه تحية للأمبسي إنه أعطوني هالتجربة الفريدة من نوعها كأقدم برنامج هالقد ضخم مثل ذا فويس كيدز بالوطن العربي والعالم. طبعا هي مش أول مرة أنا بطلع على الستيج، بس دايما بطلع على الستيج بمثل، بس هي أول مرة أنا حأطلع على الستيج ورح أحكي من قلبي، رح أحكي مع ملايين المشاهدين، فأكيد هيدا الشيء غير رح يكون. طبعا احنا كنا متحمسين لك، كنا حابين انه رح تكونين معنا. اريدك توجهين كلمة لكل اللي يتابعنا على الموسم الجديد من فويس كيدز، شنو متوقعين؟ هيدا الموسم رح يكون استثنائي وفريد من نوعه. أكيد رح تشوفوا كتير مواهب بتعقد جديدة على المسرح، وطبعا لجنة الحكم المدربين هن مميزين، جيل جديد، كل واحد فيهم آراء جديدة. طبعا المدربين هن كمان ذاتهم تركوا بصمة بالفن وعندهم ملايين المعجبين، فأكيد رح يكون هالموسم غير. صديقاتك وأهلك بالأردن رح يجون يحضرون أكيد كل العائلة رح تيجي تحضر. نتمنى لك التوفيق. احنا جدا متحمسين انه رح تكونين معنا، وجدا متحمسين انه رح تقدمي لنا هالبرنامج الجميل، متحمسين انه البرنامج رح يكون ان شاء الله باحلى صوره. ثانك يو اندريا، وجود لك. ثانك يو لك. ثانك يو اندريا. ندى، مروه، هند، مثل ما قالت اندريا، طبعا الكل متحمس لهذا البرنامج الجديد. ان شاء الله يكون من اجمع، انا بالنسبه لي هو برنامجي المفضل، فان شاء الله يكون من اروع البرامج، ونرجع لكم ونكمل معاكم. منور يا سلطان، ويعطيكم الف عافيه. طبعا يعطيك الف عافيه، ونحن يعني بالانتظار. اكيد الف مبروك لاندريا، يعني ذا فويس خصه وصباح الخير يا عرب حتى يعلنون انه هي رح تكون مقدمه برنامج ذا فويس. يا حظنا صراحه بالخبر الحصري فعلا، وهي يعني طاقتها وحضورها حتضيف كثير لذا فويس كيدز. نتمنى لها كل التوفيق.